هذه الغلطة اللي ماجر، يقولوا تشاجرتوا انت وبن شيخ في احدى مباريات المنتخب الوطني، احكوا لنا اليوم ماذا حدث بينكما بالضبط في تلك المباراة؟ شكون اللي ما مررش الكره الصديقة؟ لا لا، هو اللي ما مررش. فرغ قلبكم هنا، فرغ قلبكم. هنا بن شيخ، هنا. لا، هي محمد، هي c'était السؤال هذا contre اوغندا اعتقد. Non، parce que علاش حنايا l'aller خسرنا 3-0 عليه. هي il fallait نربحوا 3-0 باش ايه، علي اني شافي، والله اني شافي كل يوم راح le côté gauche، sur le côté gauche دخل dans la surface de réparation، ال côté تاع ال corner، وبدا يدريبلي ولا يا وحدي وحدي يعطيني نماركي، وحنا كنا 3 لازم ماركي 3 buts، و finalement الحمد لله تكاليفينا ودزنا. وانا tellement كنت dans une position ولا ما نماركيش، يعطيها لي نماركيها. علي là un petit peu ما حبش. او نقص. نقص لها شوية، زيد الرقابه. هي première mi-temps عطيت لك واحد deux trois buts خدمتهم ونعطي لك رابح يضرب خطرات الجول جبده، خطرات في ال barre تخرج. donc la deuxième mi-temps صح واش يقول، vrai دخلت دريبليتهم ودخلت وشفته هو مليح مليح، صح شفته، ولكن كي دريبليت هذوك زوج بقى لي واحد، حبيت ندير له petit pas كيما يقولوا وخبطت لي خرجت. جا مصطفى بدا يعيط وحدي، وانا نقول له دنيت لعنده هكذا، قلت له اسكت الناس راهم يشوفوا، ما هو مازال ملي نعرف صح، اسكت ما عادش يشوفوا نعطيك هكا. ازا ازا كما قال لك حطيت لك البالون، هو دارها هكذا مع حب يراوغ 10 لاعبين ويسجل. مع المنتخب العسكري دارها هكذايا، قعد يدير ما حبش يطلق، وسكر الله يذكره بالخير ناض ليه قال له ليه دير لها لا شتيت. هنا تحبس. تفضل. troisième but. الهدف الثالث، الهدف الثالث هو ملح لك الكره. ما بصح لا لا، ماشي ملحت له الكره. نسيت انت. لا، لما سجلت الهدف ورفعت واسمه. لا لا، من ال centre. لما رفعت هذاك الطفل الصغير. من ال centre، من ال centre، ماشي 18، من ال centre. من وسط الميدان. ورفت له وراح. لكن ايام جميله. كان حاجة وشنو كي درت له هكذا من بعد فتينا، لا ما كان والو. لا لا لا، nous حنا كنا خايفين، c'était une opportunité باش نتكاليفيو، كنا خايفين نخسروا ونخرجوا، c'est pour ça. En plus انا كنت dans une bonne position، c'est pour ça اللي واحد علاش ما عطيتنيش، كان واحد يكتني je peux marquer. وتحدث في كثير من الاحيان بين كبار اللاعبين. ومن بعد خلاص الماتش تاع نقراو جينا خارجين، aucun problème، c'est des choses qui arrivent sur. donc la deuxième mi-temps صح واش يقول، vrai دخلت دريبليتهم ودخلت وشفته هو مليح مليح، صح شفته، ولكن كي دريبليت هذوك زوج بقى لي واحد، حبيت ندير له petit pas كيما يقولوا وخبطت لي خرجت. جا مصطفى بدا يعيط وحدي، وانا نقول له دنيت لعنده هكذا، قلت له اسكت الناس راهم يشوفوا، ما هو مازال. وانا tellement كنت dans une position ولا ما نماركيش، يعطيها لي نماركيها. علي là un petit peu ما حبش. او نقص. نقص لها شوية، زيد الرقابه. هي première mi-temps عطيت لك واحد deux trois buts خدمتهم ونعطي لك رابح يضرب خطرات الجول جبده، خطرات في ال barre تخرج. حنايا l'aller خسرنا 3-0 عليه. هي il fallait نربحوا 3-0 باش ايه، علي اني شافي، والله اني شافي كل يوم راح le côté gauche، sur le côté gauche دخل dans la surface de réparation، ال côté تاع ال corner، وبدا يدريبلي ولا يا وحدي وحدي يعطيني نماركي، وحنا كنا 3 لازم ماركي 3 buts، و finalement الحمد لله تكاليفينا ودزنا. هذه الغلطة اللي ماجر، يقولوا تشاجرتوا انت وبن شيخ في احدى مباريات المنتخب الوطني، احكوا لنا اليوم ماذا حدث بينكما بالضبط في تلك المباراة؟ شكون اللي ما مررش الكره الصديقة؟ لا لا، هو اللي ما مررش. فرغ قلبكم هنا، فرغ قلبكم. هنا بن شيخ، هنا. لا، هي محمد، هي c'était السؤال هذا contre اوغندا اعتقد. Non، parce que علاش نعرف صح، اسكت ما عادش نعطيك هكا. ازا ازا كما قال لك حطيت لك البالون، هو دارها هكذا مع حب يراوغ 10 لاعبين ويسجل. مع المنتخب العسكري دارها هكذايا، قعد يدير ما حبش يطلق، وسكر الله يذكره بالخير ناض ليه قال له ليه دير لها لا شتيت.